تعمل ايه يا عم تاني؟ يعني انت، لا انا عايز اعرف حكايه البرسيم ده بتروح فين؟ انت وديته فين صح؟ والله تاكله؟ امال ايه؟ بتخزنه؟ طب ايش ورينا يلا. انا اخرس. بتودي البرسيم ده فين صح؟ ما قلنا عند عيلة بعزة. فين عيلة بعزة دي؟ عيلة بعزة جنب منك. الراجل ده عسل. عسل يا جماعه. طب حش الاول كده. احشي لك يا عم. مين طلع عيلة صوتك جازي عليها سمين. مين عيلة بعزة دي؟ محمود بعزة، الحاج محمود بعزة. بيعمل ايه بالبرسيم دي؟ بيعمل ايه؟ اه بيوديه المطحنة. لا يا راجل صح. المطحنة يوديه الأنام. الارانب؟ اه. طب وبعدين مين اللي هنا عنده مزرعه بهاي؟ عمك سمير. بيعمل بها ايه؟ بيعمل بقى ايه؟ اه بتوع امنا بيجي ياخدوا منه عجول. انت بتنق على الراجل ليه؟ احنا ما بنقوش عليه. امال ايه اللي حصل؟ انا اللي بحمل العجول بالليل، انت شفت حاجه؟ انت اللي بتحملهم؟ امال ايه بحملهم في العربيات الناس؟ انت اللي بتحمل؟ ده عنده العجل بيطلع 30 طن. اوعى كده بس على الراجل ده. ده عجل 30 طن. صوري بقى صوري على البتاع ده. صوري على. افصل يا لا عم. لا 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 شغل يلا يا ده عم. عندهم انا سدات انا. بالسرعه النبي عليك، ده معلم بقى جديد. ده المعلم الاصلي. انت هتشيل وراه؟ بس ما تعطلوش. تعالى بقى معايا كده هات الخيل ده كده. وانا اقول لك احنا هنعمل ايه. هات تعالى الخيل ده كده. الله عايز يركب عليه. ده صوري بس الخيل ده وصور الخيل. بس صوت. تعالى من هنا بس تعالى صور المنظر الله عنك. لا تعالى كده تعالى كده تعالى كده. باقيه كلها كده. لا تعالى عشان الاضاءة. ايوه خليك عندك كده. ايوه صور من على بعد كده. اظبط التصوير. الله يصلح حالك يا ابو علي. يلا هتحط العربية انا اولك. ها؟ انا اولك. انت هتشيل. لا هتك نفسك اظبط. ما تخافش بس ما واحدة. بيطلعش من الهدوم. واحدة بس هي ما بتطلعش من الهدوم. والله ما بيطلع من الهدوم. يا راجل. ايوه انا غلطان. يعني كده تمام. طبعا احنا